بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. الله الله الله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله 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 أحسن. اللهم زد فضل. الله أحسنت أحسنت. الله الله أكبر. فسبحان الله فسبحان الله أحسنت أحسنت يا شيخ. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد. الله الله أحسنت. الله أكبر. ما هذا الجمال. أحسنت يا شيخ. اللهم زد فضل. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الله. أحسنت أحسنت. الله فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله أكبر. الله أحسنت. الله أكبر. الله إلا ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت. اللهم زد. الله يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. الله الله. لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الله. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. أحسنت أحسنت. فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله. أحسنت. اللهم زد. أحسنت. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. اللهم زد. إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. أحسنت. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم.